السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله رايحين نحضروا مع بعض العجينة المورقة. كنتوا طلبتوها مني بزاف بنحضرها لكم بطريقة مبسطة. اليوم إن شاء الله رايحين نحضروها مع بعض بطريقة جد مبسطة بدون جهد وفي وقت أيضا جد قصير. يعني كي نبدأ نفتح في العجين ونطوي فيه في أقل من 10 دقائق والوصفة تكون جاهزة. نتمنى إن شاء الله الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. اما فيما يخص المقادير راح نحتاج 500 غرام من الفرينه او الدقيق الابيض اللي هي 4 اكواب. عندنا ايضا 25 غرام من الزيت اللي هي 2 ملاعق ونصف. 10 غرامات من الملح، وراح نحتاج حوالي كوب من الماء للعجن مع كميه من مارغرين التوريق اللي تكون ما بين 250 غرام الى 350 غرام. انا هنا استعملت 300 غرام، كما تقدروا تستعملوا ما بين 250 حتى 350 غرام من مارغرين التوريق. نجوزوا الان نشوفوا طريقه التحضير. راح نبدا بسم الله في تحضير العجينه. راح نحط كميه تاع الماء، راح نضيف ايضا الملح ونضيفوا ايضا الزيت. نحركوه مع بعض حتى يذوب الملح مع الماء، ونضيف مباشره الكميه تاع الفرينه، ونبدا نجمع في العجينه. وراح نضيف كميه خفيفه فقط من الماء. كميه الماء اللي استعملناها حوالي 250 غرام هكذا، ونبدا نجمع فقط في العجينه. هنا غير نتحصل على العجينه نتوقفوا، يعني ما راحش نعجنها. لاحظوا القوام كيف يكون متماسك، يعني القوام تاعها ما يكونش طري. راح نعاود نغطي على العجين وراح نخليه جانبا يرتاح حوالي 15 دقيقه. هنا العجينه راهي ارتاحت. راح نعمل في الاول رشه من الفرينه، وراح نبدا نفتح في العجين. يعني في الاول راح نفتحها على شكل مستطيل، لكن ما يكونش كبير بزاف، يعني فقط باه نحط الكميه تاع المارغرين. الان راح نحكم الكميه تاع المارغرين. يعني دائما المارغرين قبل ما نفتحوها بهذا الشكل في الاول تفتحوها بالحلال وتعاودوا تطووها وتعاودوا تفتحوها مرتين ولا ثلاثه، يعني حتى يرجع القوام تاعها يعني يكون طري شوي، ما يبقاش متماسك بزاف. ونعاود فقط نغلق العجين. هكذا دائما نغلقوا الاطراف مليح هكذا. نعاود نعمل رشه خفيفه من الفرينه في الاسفل، ونبدا مباشره نفتح في العجين، وراح نفتحه ايضا على شكل مستطيل. يعني لاحظوا العجينه كي تكون ارتاحت يعني راح تفتح معكم بكل سهوله. هنا راني كملت فتحت العجين على شكل مستطيل اللي الطول تاعو 60 سنتيمتر على العرض حوالي 40 سنتيمتر هكذا. راح نبدا بسم الله في الطريقه اللي نطوي بها العجين. في الاول راح ننزع فقط هذا الزائد، وراح نبدا الان نطوي في العجين. لاحظوا معنا واش راح نعمل خط في الوسط بهذا الشكل، ونزيد ايضا خط منه هكذا، وراح نطوي العجين على 3، يعني نفس الطريقه اللي استعملناها في الميلفاي هكذا. نعاود الان نرفع ونحطه في هذه المنطقه. نزيد ايضا الدوره الثانيه بنفس الطريقه، نفتح العجين ونطويه فقط، لكن لازم العجين تاعكم يوصل حتى الاخر هكذا. نزيد ايضا هذاك، يعني راكم تلاحظوا طريقه التحضير راهي جد سهله. نزيد ايضا الدوره الثالثه هكذا. نزيد بنفس الطريقه نقسم العجين. اذا لقيتوه قصير نزيد نفتحوه شويه فقط هكذا.
هكذا. نزيدوا هذه ايضا اخر وحده، لكن راح ننزع شويه فقط من العجين هكذا، هذا اللي في الاخر، يعني باه نضمن انه العجين اللي عندنا كامل راهي فيه الزبده او المارغرين. ونزيد نغلق عليه ايضا بنفس الطريقه. هكذا. وبهذه الطريقه رانا كملنا حضرنا العجينه المورقه في وقت جد قصير وبدون جهد. يعني هنا رانا حضرنا 4 دورات بسيطه اللي هما 4 تور سامبل، يعني في ظرف قياسي اقل من 10 دقائق. الان واش راح نعمل؟ راح نعاود نغطي على العجين ونخلوه يرتاح حوالي ساعه. من بعد ان شاء الله راح نفتحوه وراح نحضروا به لي شوسون بالمربى، يعني فقط باه نشوفوا النتيجه كيفاه تكون. هنا العجينه تاعنا راهي ارتاحت وراح نقسمها في الوسط. يعني شوفوا ما شاء الله التوراق كيف يكون في العجين. يا الله بسم الله. وراح نحكم قالب او قطعه اللي يكون القطر تاعها 8 سنتيمتر، ونبدا نقص في الدوائر. راح نبدا بسم الله باول وحده. في الاول راح نعاود نعرض شويه العجين هكذا، هذا القدر هكذا راهو كافي. نعاود ندورها بهذا الشكل وراح نبدا نخدم فقط في المنطقه اللي في الوسط، يعني في الاطراف نخليهم خشان، ما نعاودش نرققهم هكذا. هذا القدر كافي، يعني لاحظوا الشكل تاعها كيفاه يكون. نزيد وحده ثانيه وبنفس الطريقه. دائما في الاول نعطي لها شويه تاع العرض، يعني ما نعرضهاش بزاف. من بعد نخدم غير في المنطقه اللي في الوسط هكذا. يعني لاحظوا الشكل اللي تحصلوا عليه. راح نكمل نحضر كامل الكميه اللي عندي بهذه الطريقه. بالنسبه لطريقه التشكيل راح نحط كميه من المربى في الوسط. هنا راني استعملت المعجون، كما تقدروا تستعملوا كريم باتيسير او تستعملوا شوكولا تارتيني ولا اي حشو انتم تفضلوه. نعمل مسحه خفيفه فقط من مع الاطراف هكذا. ونعاود فقط نغلقهم هكذا. دائما تاكدوا انه الاطراف غلقتوهم مليح. ونعاودوا ندهنوهم كامل بالبيض في الاعلى. وراح نخلي الصينيه جانبا ترتاح حوالي 15 او 20 دقيقه. من بعد ندخلوها للفرن اللي يكون مسخن مسبقا على درجه حراره 180 درجه. راح يديكم الوقت ما بين 25 دقيقه الى 30 دقيقه. في الاخير فقط راح نمسحهم مسحه خفيفه بالناباج. ونضيف لهم ايضا رشه من السكر الناعم. هذه هي النتيجه النهائيه لوصفه تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله الشكل النهائي اللي رايحين تتحصلوا عليه. يعني الحلوى تاعكم راح تكون كامل مرقه وايضا راح تكون خفيفه، مع انه لما دخلناها للفرن يعني كنا رققنا العجين بزاف. لكن شوفوا ما شاء الله النتيجه اللي رايحين تتحصلوا عليها. الان بقت اخر مرحله، رايحين نقسموا وحده ورايحين نشوفوا ايضا القوام. هذه هي النتيجة النهائية لوصفة عن نهار اليوم. نتمنى إن شاء الله أن تكون نالت إعجابكم. نتمنى أيضا أنكم تجربوها، وإلى الملتقى في وصفة أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.